شحال كرموس؟ 520. 520. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال نتوما وجميع افراد العائلة ديالكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم تتمة الجزء الثاني من la vidéo. بالنسبة للبنات غنشارك معكم بزاف الحاجات اللي كتعجبكم وغادا تلقاوها ان شاء الله في هذا الفيديو، غير خليكم معايا من الاول la vidéo حتى الاخير. هنا البنات تن partager معكم اول حاجة هذا المنظر الرائع، المنظر الخطير يا البنات ديال البحر، ما شاء الله الجو غزال البنات. هنا البنات كنت partager معكم هاد العين اللي كيقولوا لها عين الدراق، الماء ديالها البنات غزال غزال بزاف، فيها فوائد صحية كثيرة. بالنسبة لهاد العين البنات راه قريبه من اسفي، يعني ما بعيداش بزاف، يعني هكا دي داك يعني البيدوات وداك الشيء باش تعمري الماء. صراحة البنات راه الماء ديالها غزال غزال ما شاء الله. كيف قلت لكم فيه فوائد صحية بزاف، والمذاق البنات ديال الماء مذاق رائع جدا. هنايا البنات كيف قلت لكم التتمة ديال la vidéo الاول، هذا الجزء الثاني ديالو. بالنسبة لهاد المرة البنات غادي نديكم لواحد البلاصة كيف قلت لكم في اخر la vidéo ديالي، قلت لكم نديكم لواحد البلاصة اللي كتعجبكم، واحد البلاصة البنات اللي فيها الهوته ديال بصح، وحبيت انا ن partager ها معكم حيت بزاف ديال النساء وبزاف ديال البنات كيبغوا هاد البلايص، واليوم انني قررت انني ن partager ها معكم. كيف قلت لكم البنات الجزء الثاني. هنا البنات الوالدية، ولكن ماشي جهة البحر. هنا البنات الوالدية غادا نوريكم المحلات اولا البلايص ديال البال باش تمشوا ليهم نيشان البنات. شي حاجة ديال البال ابتداء من 2 دراهم. اختي ابتداء من 2 دراهم البال البنات، نقي، شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي انيقه، شي حاجة اللي غزاله، بزاف ديال الموديلات، بزاف ديال الاشكال. هنا البنات تن partager معكم السوق الاسبوعي ديال الوالدية. هنا البنات بالنسبة للسوق الاسبوعي ديال الوالدية كيكون نهار الاربعاء اللي هو نهار الاربعاء. تبارك الله ما شاء الله، واحد السوق البنات كبير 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 تبارك الله ما شاء الله. كيف قلت لكم في اي حاجة طاحت لك في البال ديالك غادي تلقايها في هذا السوق. بالنسبة للسوق الوالدية هنا ملي كتكوني غادا من اسفي كتوصلي الوالدية كتلقاي ال rond-point باش تهبطي للبحر. ما تهبطوش البنات مع ال rond-point، غادا تبقاو غاديين نيشان وتدوروا على ايدكم اليمنية. راه البنات النت واضح وزعما البلاصة راه باينة البنات. كيف قلت لكم ما تهبطوش مع ال rond-point، ولكن غادا تمشوا شوية لقدام وتدوروا على ايدكم اليمنى. ملي غتمشوا لقدام غتلقاو واحد ال rond-point اخرى قدامكم، هذيك ال rond-point غادا تدوروا على ايدكم اليمنى، غادا تمشوا نيشان غادي يبان لكم السوق. كيف قلت لكم سوق اسبوعي كيكون من الاربعاء الاربعاء، يعني البنات اللي بغيتي تمشي تقداي سواء البال، سواء الخضرة الجديدة، سواء الفواكه الجافه، سواء الفواكه العادية، الخضرة، اي حاجة طيح لك اختي في بالك غادا تلقايها في هذا السوق. بيجامات ديال الدار، يعني اي حاجة بغيتها غادا تلقايها هنا. البنات انني خديت لكم بعض اللقطات من حويجات ديال البال، هكا الناس اللي بغات تاخذ شي حاجة اللي زوينة. وكاينه البنات بزاف بزاف ما يتشاف في هاد la vidéo، وبزاف ما يتشاف في هاد السوق. تبارك الله ما شاء الله كبير. كاين واحد الكمية ديال الناس ما شاء الله، كل واحد وشنو كيتقدى، كل واحد وشنو كيعجبو، كل واحد وشنو. الغرض اللي جايبيه، يعني سواء الخضرة سواء البال سواء dessert. هنا البنات حبيت ان partager معكم بالنسبة للدلاع. الا مشيتو الدلاع البنات غزال غزال. بالنسبة للثمن ديال الكيلو ديال الدلاع 5 دراهم للكيلو، اللي هو ثمن جد جد مناسب. الدلاع البنات حلو ما شاء الله. حتى النعناع البنات عندهم غزال، ما فيش ريحه الكبريت، شي حاجة اللي زوينة. يعني la vidéo متنوع ليك اختي. بالنسبة للبنات الاثمنه مناسبة، اثمنه كيف كيقولوا قد تجيب. بالنسبة للخضره البنات، الخضرة الجديدة ديال الولجه كيف كيقولوا، مطيشه، خيزو، اي حاجة في الخضرة كتلقيها، مواد التنظيف، اي حاجة اختي بغيتيها غادا تلقايها في هذا السوق. بالنسبة لهذا السوق كيف قلت لكم راه كيكون غير من الاربعاء الاربعاء، هكا تمشي تقداي ليك هذاك الشيء اللي خاصك. بالنسبة للبال تبارك الله ما شاء الله، كاين البال في الوالدية، في ال centre ديال الوالدية، يعني في الوسط ديال الوالدية كاينين محلات تماكين خاصين بالبال. ولكن الا جيتي لهذا السوق راه واحد المساحة كبيرة البنات، راه خاصة غير بالبال، سواء النساء سواء الرجال سواء الوليدات البنيات، يعني اللي كتعجبها الهوته او لا شي حاجة سميتها البال غادي تجي لهذا السوق اللي قلت لكم. بالنسبة للسيدات اللي باغيين يمشوا وما عندهمش transport، راه كاينين البنات طاكسيات كيدوا الوالدية فقط. اختي تمشي نهار الاربعاء باش تلقاي داكشي اللي بغيتي. المهم البنات نخليكم مع la vidéo باش تكتشفوا معايا مزيان السوق شنو فيه، وفرجه ممتعة. اي تساؤل مرحبا بكم في التعاليق.